ذكرتني بطرفة. طيار يقول كنا في الطائرة لأن نحن مرتفعون، يقول دخل وقت المغرب فأعلنت أنه قد دخل وقت المغرب فأفطر والشمس طالعة، يقول لكن أنا على البلد اللي تحتي، فقلت دخل وقت الإفطار، فصار ربكة بين الركاب. البعض يقول كيف الشمس طالعة ونفطر، وبعضهم يقول لا نفطر من البلد اللي تحتنا، والطيار يقول افطروا وكذا. وكان في واحد يعني هو اللي يقول متزعم انه لا ما نفطر يعني. فيقول الطيار هذا يقول جئت وقلت له ترى البلد اللي تحتنا ظلمة، بس احنا لأنه فوق لذلك انت تشوف الشمس وكذا، لكن تحتنا ترى افطروا. قال لا انا اشوف الشمس والله ما افطر. قال لا ابشر. يقول واروح اركب بالقيادة وانزل الطيارة، يقول نزلتها مسافة يعني تحت شوي لين صار ظلمة. قلت له يا شيخ تفطر الحين؟ قال لي الحين نفطر. افطر صعتها. فالشاهد ان الذي في الطائرة هذا وضع غير طبيعي، لذلك الاصل ان تعامل معاملة البلد التي اسفل منك، والله اعلم.